بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نشكر الله عز وجل الذي بنعمته وبتوفيقه الصالحات، ثم نشكر المتبرعين الكرام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل صدقة السقيا الماء صدقة جارية بإذن الله تعالى. أن يوسف محمد رجب سرور أمير محمد بتيبت اللهم أسقاهم من أنهار الجنة، اللهم آمين. اللهم تقبل هذا البيت كما تقبلت يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار بعود سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.